وصفوني المطير والمطير كمتين، نص الطريق على الجسر عن فصو هديته، واشكي لك الحالة دكتور على الباقه. شبيك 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 شبيك؟ ما تقول شبيك؟ وين وين تشتغل؟ لك بابا افتهم، هاي فرصة كراوي هواية وزينه، لازم اتعبه. طي مجال، طي مجال، ومعطيني مجال حتى انا اعطي مجال. ذبحته ذبحته، مو عليك الحكي، دار وجهه بابا، زعل زعل دار وجهه. شغل شغل شغل، تقبلها هاي انت استاذ؟ نعم. لا استاذ؟ لا ما اقبلها. 24 ساعة شغل شغل شغل، لا شوف شلون ضعف. اخي بقول له تستغل فرصة، انا بستغل فرصة كراوي زينة. العفو، كرشه كان كرشه، شوفوا يقول حامل. نعم. بس شوف حالي شوف حالي، طلع طلع. لا صحيح، بس اخوان. نعم. دزني عليكم الاخ ابو حسام. حسام؟ ابو البغال. اي اي اي. عندي كروه، كروه من الدوام، اريد اروح اقبض راتب. للاسكان، ايش قد تاخذون؟ ايش تاخذ؟ الف. الف. هذا جد غالي، جد غالي، جد غالي. 2000. 2000. اي. عمي ابو التاكسي يقول 2500 لان البنزين ماكو. في 2000 2500 ليش؟ حبيبي حبيبي. نعم. جد غالي. ما حد ما حد. ليش عربات الجد؟ ب 15000 وما اريد احلف. شفت؟ ما حلفت، ما حلفت. لا ما حلفت، حكى صحيح. حكى صحيح. اي حكى صحيح. هذا الجد كله محسن. محسن. ما ياكل جد عادي. زين اقول لك. نعم. اخلصك من المشكلة؟ تشتري وبلاش ولقطه. ليش؟ 10 اوراق. 10 اوراق؟ ايه. ادري ايش مشتري؟ كي شبح. اخي اخذه من هسه احسن، ترى العصر يصعد سوقه ب 15 ما اعطي. 9 اوراق. 9 اوراق. الحمار 9 اوراق. 9 اوراق؟ اي. تشتروني بورقتين. انت ما فهمت السالفة. هذا الحمار مو حمار عادي. لا شنو؟ هذا رابي يم، رابي يم، هذا رابي يم. يم منو؟ يم. يم منو؟ يم منو منهم؟ اقول له يم. يمه. ايه. يمه.